لو أن أندلسا عادت كما العادة، لكنت من خلفت في الشعر ولادة، أهدى القريض لقلب النور في شغف، بالأبجدية يرجو الوجد إسعادة، ويصحب الحب أوج الشوق في دأب، تالله ينحت في الأعماق أمجادة، كالنجم يجتاز أهداب السماء ألقا، فترتجي شهب الأفلاك إرشادة، كالبدر يغزو سواد الليل في وهج، يبارك النور في الأشواء إيقادة، خاصرته بالهوى فاختال في غنج، يلامس الحلم في الوجدان أبعاد، كم يعصف العشق بالأشواق في سحب، والذكريات كم الغزلان شرادة، تنثال مني يواقيتي على ورق، تسبي النهى وهي بالإتقان وقاد، تبني لقافيتي فوق الدرى ألقا، تسمو له الروح بالمعراج نشاد، تهني ينابيع شعري في دفاترها رقراقة بصفاء الروح مقتادة، تختال قافيتي مثل الأميرة في قصر الهوى برشيق القد ميادة، والذوق قد ماس من تلقائه شغفا، يبغي مزيدا وهذا الشعر قد زاد، كأن ساعة وصل آن موعدها، فيها يوظب نبض الصب ميعادة، سلوا القوافي متى بالأنجم التحقت، هل استعارت من الحسون إنشادة؟ كيف استمدت من الألماس مؤتلقا تجد لحرف من الفيروز إخلادة؟ بحر البسيط به الأمواج ثائرة، حين استقى من عباب الحسن امتادة، قل لابن زيدون ما شعري بمقتبس، بل لي فقط حدد النقاط إسنادا، في القيروان يصب الشعر منحنرا، مني يباركه عشاق رقادة، شيدت من شغفي محراب قافية فيه تقيم طقوس الحسن أعيادا، شعري يضخ لدى العشاق نشوتهم، من فك يجذب في الآفاق روادة. وعلى البسيط أجاب الكامل، ولادة الأشعار يا ولادة، سأكون مثلك في الهوى وزيادة، لو أن أندلسا كسالي في عهدها لغدوت أبعث للقريض ولادة، يختال في غنج يباركه الورى، والحرف يرتشف الهوى بإعادة، إن زنت أندلس القريد كزهرة فبقيرواني قد بلغت ريادة، غرناطة احتفلت بشعرك مثلما هتفت بشعري صبة رقادة، يا ليتنا كنا معا بقريضنا لنعيد في وطن الهوى أمجادا، فقصيدتي كالبدر في عليائه تضفي على أفق الوجود سعادة، كهلال عيد يستدير توهجا حول الهوى وبه استزدت إجادة، كالنجم يخترق السماء تألقا
وينافس الأفلاك دون هواد. بي يكتب الإبداع ترنيم الهوى، والحرف يرسم بالسنة ميلاده، والحب يحضن نبض حرف مائسا حتى يخلد في العلا أمجاد. تهدي المشاعر للقريد تأرجا هابطا ليثمل مهجتك العادة. تؤتي القريحة أكلها فتغلني حرفا يحقق للفؤاد مرادا. والشوق يقذف في الحشا جمر الجوى متأججا متمنيا إبرادا. تتسابق النبضات يملأها الرجاء، والأمنيات كما الظبا شرادا. والإلف عندي قد غدا كل الدنى، والروح في محرابه نشادا. يهني نفيس الشعر بين دفاتري يسبي النهى بحروفه الوقادة. تختال ألفاظ الهوى برشاقة بين السطور بخطوة نيادة. وذكابر الإبداع كل قصائدي، رمت العلا وجعلت منه قلادة. والذوق ماس بنشوة وتألق، والنبض صفق طامحا لإعادة. للوصل أهف، والقريض يحثني، والقلب شوقا يرتجي ميعادة. مذعر بدا الترحال بين مشاعري، غزلي تنادى رافعا منطادا. فسلي در الإشعاع كيف وطئتها، وسلي الهزار من اقتفى إنشادا. ولما اليواقيت استمدت بهرة من نور حرف ترتجي إخلادا. في الكامل اتقدت شموع قصائدي لأقيم دوما للهوى أعيادا. وأنا هنا في القيروان أميرة، وقريض عشقي عاشق رواد. تحياتي الأستاذة الشاعرة سميرة الصغطوري.